الفيديو ده انا عاملاه بناء على رغبة استاذ احمد اللي طلب مني ان انا اعرض بعض المشاكل اللي بتبقى متعلقة ببعض الناس، لانها بتحصل في بعض البيوت، مش هنقول بعض البيوت، اغلبية البيوت، لان هي مشاكل عامة. وعلشان كده اتمنى ان انتوا تشاركوني في الرأي، ان المشكلة بتاعتنا بجد تحرق الدم. بصوا يا جماعة، امرأة موظفة أبوها طلب منها جزء من راتبها كمساعدة شهريا لسبب حالته الصحية، لكن زوجها رفض نهائيا. تطيع أمر زوجها أم أمر أبوها؟ هنا الزوجة، المشكلة اللي بتبقى موجودة كتير جدا إنه بنسمعها كتير جدا، الزوجة اللي بتبقى محتارة ما بين طرفين، جوزها حبيبها نور عينها بيضربوا بيه المثل، ولا ابوها اللي رباها وعلمها وصرف عليها لغايه ما طلعت لبر الامان. هتقولوا لي طب وليه؟ ما هي برضو اللي اتعلمت وذاكرت واتخرجت، وهي اللي ساعدت نفسها. معلش، بس هو اللي زرع النبتة، هو اللي اساسي اللي صرف عليها وما بخلش عليها لغايه ما وصلت ان هي بقت موظفه مالو هدومها. اما بقى جوزها ده ملوش امان. يعني ليه؟ لان الاب هنا مش بيستقطعها، يعني هو مثلا مش بصحته ومعاه فلوس وكده ويقول لها هاتي لي فلوس وكده، لا، هو تعبان، مرض، تمام؟ فانت تخلي عندك ريحه الدم، ما تفكريش. جوزك مش دايملك، ابوك هو اللي دايملك، انت اللي هتتسألي عليه قبل جوزك يوم القيامه، الاب والام. فانتي تخلي عندك ريحة من اللون الأحمر، الدم يشتغل شوية. فانتي مفروض ما تعرضيش الموضوع دوت ولا تسأليه، من دماغك تبقي عارفة. يعني انت طالب كده، لا، ان شاء الله توصل للطلاق يغور في 60 داهية، لان هو جوزك اللي محتاج لك، هو طبعا في فلوسك كلها، تمام؟ ممكن بعد كده بص هيمص كده دمك، وبعد كده ممكن يرميك ويتجوز غيرك، ومش هيرميكي، ده انت بالنسبه له منجم دهب، فهو طمعان في كل فلوسك ومرتبك وكده. فانت ما تدلوش كده. ابوكي تعبان، خلي عندك دم، الايام دواره، زي ما بتراعي ابوكي هيراعوكي ولادك. وحتى لو ما عندكيش ولاد هيبقى مكتوب لك في ميزان حسناتك الاب والام، يعني اكتر من كده ايه؟ فانتي يعني خلي دم عندك دم، ده جزء من راتب. يعني ايه بيقولك الاقربون اولى بالمعروف، اكتر من كده ايه؟ فما بالك الاب والام اقرب الاقربين ليكي وتعبان، فانتي في ايه يعني؟ فهو التاني رفض، يولع يرفض يروح في 600 داهية، بس ما في اسمها تطيع من زوجها. فهنا بيقولك لا طاعة لمخلوق في معصية الخالق. وانت لو عصيتي ابوكي او كده وما رعيتوش، وبالذات في مرضه وان هو كبير في السن ومحتاج لرعاية، صدقيني ربنا والله العظيم ما هيعديها لك كده على خير، ولا هتشوفي بركة في حياتك، ولا في فلوسك، ولا في صحتك، ولا اي حاجة. جوزك منه لله، لان هو لو يعني الايام دوره، فممكن ربنا بعد الشر يبتليه بمرض، على ايه؟ فانسي سيبك منه كده، دخلي الناس وسطاء، مع ان المفروض ما تدخليش حد، عقلك هو رقم واحد. هو جوزك رفض، دخلي الناس تتوسط، مستمر في الرفض، يولع ب 600 داهيه. ابوكي هو اللي هيضم لك وعيلتك بس. جوزك ممكن في اي لحظه لما كمان هيلاقيك ان انت اشتريتيه وبعتي اهلك، هيقولك خلاص دي بقى ايه تتقطع، ده انا ممكن ايه اعمل فيها ما يعمل، وساعتها مش هتقدر تروح لاهلها، لان هي خلاص قطعتهم. فانا ايه جت على هوايا وعلى مزاجي، بقت خلاص البيضه اللي بتبيض لي دهب بقت عندي وفي حضني، فخلاص. فانت ما تخلوش كده يخليكي في النهايه ترسي على فرخه، تمام؟ طيعي ربنا وخلي بالك من ابوكي واهلك وكده، لان شكل كده والدتك مش موجوده، فربنا يديله الصحه ويعافيه ويديله الصحه وطولة العمر. وصدقيني كل ده في ميزان حسناتك، وربنا هيجعله لك خير في الدنيا وفي الاخره. جوزك اتنسي وارمي لو استمر على رفضه. اتمنى تكون المعلومه وصلت، لان دي مشكله عامه في غالبيه البيوت. سلام. وقبل السلام اتمنى اسمع منكم خلاصة الكلام واسمع رايكم.